إدارة نادي النصر السعودي بالتعاون مع المدرب الأسترالي الجديد لغز مستقبل المحترفين الأجانب في الفريق للموسم المقبل، ورسمت الملامح النهائية لقائمة الراحلين والقادمين لضمان قيادة الفريق بقوة وتفادي التعثر ضد المنافسين في البطولات المختلفة. وكشفت مصادر مطلعة لذهب تي في عن مصير 8 لاعبين أجانب تقرر استمرارهم رسميا مع النصر خلال الموسم الجديد بعد تقييم فني شامل لاحتياجات الفريق الساعي للعودة بقوة إلى منصات التتويج وحصد الألقاب المحلية والقارية. وتأكد بقاء مارتينيز وسيماكان وأنجلو وحيدر عبد الكريم بالإضافة إلى كومان وفيليكس والنجم السنغالي ساديو ماني والقائد البرتغالي كريستيانو رونالدو، حيث يمثل هذا النسق الركيزة الأساسية للتشكيلة النصراوية بالمرحلة القادمة. وفي المقابل استقرت الإدارة على مغادرة المهاجم جون دوران لتستمر إعارته الحالية كما هي دون تغيير، بينما سيرحل اللاعب ويسلي بشكل نهائي عن صفوف الفريق العاصمي بعد تلقيه عروضا برازيلية مغرية كشفت عنها تقارير الميركاتو. وأضف على ذلك الرحيل المرتقب للحارس بنتو. وتسعى الإدارة الرياضية لتعويض الغيابات عبر إبرام صفقات نوعية، حيث استقرت على التعاقد مع لاعب وسط جديد ليكون بديلا للنجم الكرواتي مارسيلو بروزوفيتش الذي تأكد رحيله لضمان ضخ دماء جديدة في خط المنتصف. كما تضمنت الخطة النصراوية الجديدة التعاقد مع لاعبين من فئة المواليد لتعويض رحيل الثنائي دوران وويسلي، بما يضمن للمدرب الأسترالي امتلاك خيارات شابة وقوية قادرة على صناعة الفارق عند اللعب ضد الأندية الكبرى. وتأمل الجماهير النصراوية في أن تساهم هذه التغييرات الجذرية المتوقعة في إعادة البريق للفريق الأصفر والمنافسة بشراسة على لقب دوري روشن السعودي وكافة الاستحقاقات من أجل تحقيق طموحات عشاق النادي ضد كافة المنافسين.